وصفتنا اليوم من أطيب وأفخم الحلويات اللي أبدا ما بنستغنى عنها بأي مناسبة. في رمضان بنعملها وبالبرد وكمان بالصيف. حنعملها اليوم بطريقة مضمونة بتضل مقرمشة لثاني يوم، ولكن قبل ما أبدأ معاكم يا ريت ألاقي عدد منيح من اللايكات والتعليقات، لأنه كثير بفرق معانا. فزي ما بتحبوا نفيدكم يا ريت تفيدونا. ويلا نروح على الوصفة على السريع. لحتى أعمل العجينة راح أحتاج لكوبين طحين، كوبين من المي يفضل تكون دافية، 3 بيضات بحرارة الغرفة، 1/3 كوب من الزيت، ملعقة سكر، نص ملعقة نشا، رشة ملح، وملعقة صغيرة بيكنج باودر. الخطوة الأولى جدا مهمة، لازم نغلي المي والسكر والزيت، بعدها راح أنزل عليهم النشا وراح أضلني أقلب لحد ما يتماسك مع القوام وتصير ناعمة. النار لازم تكون هادية وما بتصير نستعجل بهاي الوصفة لحتى تزبط معنا. راح نرفعها عن النار مجرد انها تماسكت، ولازم نطبخها ل5 دقايق كاملات لحتى يروح طعم الطحين. وهيك تماسكت العجينة عندي وصارت جاهزة اني ارفعها عن النار، بتكون كلياتها كتلة واحدة ومتماسكة تماما. راح احط العجينة بصحن وراح أخليها تبرد على راحتها لحتى أقدر أضيف لها كمية البيض. كمية البيض حتكون بالتدريج بيضة بيضة، ونصيحة إنكم تفقسوا كل بيضة بصحن، بعدها بتحطوها على العجينة اللي عندكم أيا كانت الوصفة اللي بتعملوها. كثير خربت معانا وصفات لأنه البيض بيكون فاسد، وللأسف لو انحطت البيضة على أي خليط رح ينكب لأنكم ما بتقدروا تشيلوها منه. راح أحرك العجينة بالملعقة زي ما بتشوفوا، ممكن تستعملوا إيدكم كمان أو ممكن العجانة زي ما أنتوا بتحبوا، ولكن المهم لازم نحصل على عجينة متماسكة تماما. هذا القوام اللي أنا بدي إياه بهاي الخطوة، إنه تكون العجينة مطاطية. هلأ وصلنا للمرحلة الثانية. طريقة القلي بهاي الوصفة بتختلف عن قلي العوامة والكرابيج أو المشبك. بالمناسبة عملت لكم ال3 وصفات هدول بتلاقوهم بصندوق الوصف، فجربوهم وضروري تخبروني رأيكم فيهم. هون القلي رح يكون بزيت بارد، أنا لمست الزيت لحتى تتأكدوا من برودة الزيت. رح أحط العجينة بكيس الحلواني وبختار القمع المناسب لأعمل بلح الشام فيه. كيس الحلواني بنباع بأي مكان وسعره جدا مناسب، ورح أنزل العجينة حسب المقاس المرغوب. أنا عملت حجمين، صغير ووسط. ممكن تستعينوا بمقص لحتى تتحكموا أكثر بطول القطع. بالنسبة للعدد المناسب بالمقلاية حيكون على حسب حجمها وعلى حسب حجم قطع بلح الشام، فلا تكون مسحومة لأنهم حيلزقوا في بعض وما حينقلى بشكل صح. في طريقة تانية للقلي، وإنكم تحطوا العجينة على إيديكم بهذا الشكل اللي شايفينه وتحطوها على ورق زبدة، أو على طول بتنزلوا قطع العجينة على ورق الزبدة. حطيت الكمية اللي بتكفي الصينية اللي عندي وإنهم يكونوا مرتاحات ومش مسحومات، ودخلتهم الفريزر لحتى يجمدوا. راح أتركهم بالفريزر لحد ما أخلص قلي الكمية اللي عندي. بالنسبة لهاي الطريقة راح أقليهم بزيت ساخن، بس بهاي الحالة بزبط تقلوه بزيت ساخن فقط لا غير لأنه مفرز. ولكن لو بدكم تقلوه على طول لازم الزيت يكون بارد زي ما عملت في البداية. راح نرجع للحجم الصغير، راح أرفعه على النار زي ما حكينا. راح يكون الزيت بارد وراح أحط قطع العجين فيه أو قطع بلح الشام، وبحطه على النار على نار وسط. بس يبلشوا يطفوا على السطح راح أقلبهم على الجهة الثانية لحتى ياخذوا لون ذهبي حلو. ممكن ياخد معكم شوية وقت لأنه حرارة الغاز تختلف من غاز للتاني. وهون بس أخدوا اللون الذهبي حطيتهم بصحن حاطة فيه القطر البارد. راح أحكي لكم طريقة القطر بآخر الفيديو. أنا بالعادة بس يكون بدي قطر بارد أول ما يستوي عندي أو أول ما ينطبخ ويخلص على طول بدخله التلاجة وهو سخن لحد ما أكون مخلصة الوصفة عندي بكون برد. فطلعته حطيت فيه بلح الشام
راح أقلبهم كتير منيح لحتى ياخد بلح الشام لحتى يتشبع بالقطر، لأنه هون زكاوته، لو كان ناشف راح يكون كأنه بناكل عجين. وهيك عملت كامل الكمية اللي عندي. بعدين طلعت القطع اللي بالفريزر على طول، أخذتهم من الصينية وحطيتهم بالزيت الساخن، وراح أقلبهم تقليب. ولما يرجعوا يطفوا على السطح راح أقلبهم على الوجه التاني لحتى ياخدوا لون ذهبي من كل الجهات. وبس ياخدوا اللون الذهبي راح أحطهم برضه بصحن القطر. بالنسبة للقطر راح أحتاج ل3 أكواب سكر مع كوب ونص مي وشرحة ليمون على نار وسط لحد ما يغلوا. بعدها بوطي النار وبعد 8 دقايق بطفي تحتهم. لو بدكم تقللوا أو تضاعفوا الكمية برضو بيزبط، مش لازم تلتزموا بهاي المقادير. وبس آخر إشي راح نزين بلح الشام بالفستق الحلبي أو ممكن بالشوكولاتة، أو تخلوهم سادة زي ما بتحبوا. طعم جدا زاكي والعجينة كثير سهلة بالتعامل، أبدا ما غلبتني ولا لزقت ولا عجن معي بلح الشام. فكثير بنصحكم تجربوها، وهلأ بما أنه إحنا برمضان كثير مناسبة. واعملوها وخبروني رأيكم بالتعليقات. احضروا الوصفات تحت الفيديو واحكوا لي رأيكم فيها، وبستناكم. كثير بهمني رأيكم. وشكرا لأنكم تابعتوا الفيديو للنهاية، وبشوفكم في وصفات جاية. وصحتين وألف عافية.